راني مرة اخرى في بوتيك، عاودي فكريني. Boutique pour Location pour elle. Pour elle. هاي ليك واش عندها، les robes kabyles، عامليك عندها les caftans. هاي ليك، عاودي قولي لنا شحال راكي. نفضل يتواصلوا معايا في ال page Location pour elle. هامليك هذه جبت لها الشال تاعها. هيا رواحوا هكا بعد هذيك هكا، ايه برك هكا بعد ما نزيد. هاي ليك هاد ال jaune. ايه جيبي لي تاع لها يديها فولا. كاين هاد البيضة. شحال هذه؟ جديدة. اختي راني في البازيتا هنايا، راهي تكري تاع location. هاي عندها ال caftan، عندها les robes kabyles. هاي هذه جبتها اليوم. هاي ليك، شوفوا شحال شابه. هاي ليك تاع العرايس، شوف شحال عندها les robes kabyles شابين. هاوليك هاوليك، شوفوا عندها plusieurs modèles. هاوليك اهو، هاوليك. هاي تكري في البازيطة، اللي يحب يكري عليها دوك نعطيكم la page ديالها، يكونتاكتيها ويعرف شحال راهي les prix وش عندها ثاني اوكي حوايج واحد اخرين. هايليك هاي. سمحي لي، وشحال الكري هذه؟ هاي عندها les robes kabyles، plusieurs modèles. هاي ليك la page ديالها، ها هايليك تقدروا، هاي la page ديالها، هاي pour elle numéro. اني في البسيطة هذه عندها هاي تكري. واش اسم la boutique ديالك؟ بوتيك مشطة نصيرة. مشطة نصيرة، numéro comme؟ 101. 101 و même la caftans marocains. ايه كامل. كامل 4000 location. location. وعندي شاوي، شوفي شاوي في برا. برا ها. شاوي كامل. ايه هامليك، هاو الشاوي، هاوليك 4000، هاوليك اهو. هذا اللي صغير كبير هذا. Même الكراكو تكريه 4000؟ لا، كان 3000، راني درتهم solde. هاي دارت لهم 3000. هامليك اهو، les caftans هاوليك 4000 هاوليك. هاي تكري فيهم 4000. هاوليك هاوليك كاع 4000. انا معليش ولا زعما فضلوا لي، فضلوا لي، لازم يفضلوا لي ونزيد في النص. فهمتيني، هذه كما بغيتو نزيد الشاوي شباب ندخلوا منها زوين. لا.